السلام عليكم الدراري والدريات. اليوم فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنتعلموا كيفاش اننا غنكتبوا كود في CSMT عفوا، ولا ما انستالو حتى شي حاجة في ال PC ديالنا، يعني بلا ما انستالو لا Visual Studio Code لا حتى حاجه، فهمت؟ لا Python حتى حاجه. كما كتعرفوا، الا بغيتي تكتب Python code ب Python خصك تانستالي Visual Studio Code. شنو هو ال Visual Studio Code؟ Visual Studio Code هو دابا اللي غنوريكم دابا، هو هذا. سولوني كيفاش Visual Studio Code. Visual Studio Code هو واحد البرنامج كيطابيو فيه الكود ديال اي لغة برمجة تضحك عليك، PHP، Python، HTML. دابا غنوريه لكم في ال PC ديالنا. هذا هو Visual Studio Code، انا déjà انستالي كنخدم به. كما تشوفوا هي في الجنب هنايا، هاي هنا كاينه Python. دابا انا غنكتب كود في Visual Studio Code وغنكتب كود في CMD وغنشوف هنا. نسمي هذا ال file هذا نسميه example.py. علاش كتقولوا لي علاش كتبت ديك PY؟ ديك PY باش Visual Studio Code غيفهم داك الكود اللي كتبتي نتايا، غيفهمو بانه بلغه Python، فهمتوا؟ المهم كتقطع على create file، وهنا انا déjà مصاوب واحد الكود، غندير له contrôle V. contrôle V هي coller. ها نتوما هنايا كما تشوفوا contrôle V وال code كيتلصق هنايا. كدير run. الحاجة الوحيدة اللي خايبة في Visual Studio Code هي انه ما تقدرش تكتب هنا، كتكتب ولكن باش انه يقرا لك هنايا بلغه Python صعيب، ما يبغيش. حتى كما كتشوفوا هنا، لاحظتوا كما درت go live ما بغاش يخدم لي، واخا كما كتلاحظوا هنا ما بغاش يخدم. عييت معاه، حاولت زعما باش نوريكم بس ما بغاش يخدم. نوريكم دابا في CMD وغتشوفوا الفرق، فرق كبير. وراه هنايا مرتب وداكشي زوين. CMD بلا ما تانستالي والو، راه حتى هي واحد الحاجة من برا. اول حاجة غتجي ل Windows، تحط على Windows هنا عندك في ال clavier، ما عندكش تدخل Windows لتحت، غتكتب CMD وغدير un vide de commande، تحط عليها وغدير entrée، ها وغتكتب Python صغيره، PYTHON، وغتحط على entrée وغتكتب اي كود بغيتي. كما تشوفوا هنا الكود اللي كتبت قبيلة هو اللي غنكتب دابا. كتبتو، طبيتو، قال لي welcome في YouTube channel name generator. السلام عليكم في صانع اسماء قنوات يوتيوب، ما هو اسمك؟ انا كتبت له انس. غادي ندير entrée عاوتاني. قال لي علاش كتبت القناة ديالك؟ قلت الموسيقى، music. انا كتبت له هنايا music، او طلع entrée، غيقول لي الاسم ديال القناة ديالك هو Music with انس. هنا غيكون سالا الفيديو ديالنا. الصراحة طريقه زوينة باش غتصاوب CMD. ما تنساوش like، comment، subscribe. هذا ماشي اول فيديو في la chaîne ديالي، كاين فيديوهات قبل. الا بغيتو ما عليكم تدخلوا la chaîne. تهلاو.